ها هما من بعد ما وجدوا عمرتهم. كنتمنى انكم تجربوهم، اكيد غادي ينالوا الاعجاب ديالكم وبصحه والراحه. وهما اللي زوين فيهم انه كلشي واجد في الدار ونقي، احسن من ديال الزنقه. Hi mommy. Hi ليلى، كي دايره؟ مرحبا بك بنتي. ليلى بنتي جات عندنا مشاهدين في هاد العطله. واش كنضربوا في الفيديوهات وكنعبروا في الفيديوهات وكيعجبنا نضحكوا معاكم، نتهاودوا معاكم، نفرحوا معاكم. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ خارج الوطن، داخل الوطن، خوتنا المصريين، الجزائر، كلشي كلشي كلشي، ما ننساو حتى واحد. شنو غديري لنا اليوم باش غتفرحي بيا؟ اليوم ليلى جات المشاهدين، قالت لك هي ماما خصني ساندويش ساندويش. قالت لي ماما ديريه، قلت لها واخا ما يكون على خاطرك. دابا بغيت ندير لها واحد بوكابيوس، يعني ما غاش نشريوش، غنديرو في الدار. عندنا هنا الطحين ديال القمح، عندنا هنا. فين نقول الطحين ديال القمح؟ مخلط مع ال force، طحين ديال القمح وال force، شوية الملح، شوية الزعتر، شوية الزيت، عاشق كبيرة الزيت، شنو، شوية الزعتر، نستعملو شوية الزعتر. شحال ديال الطحين دايرة؟ هي بزاف، اكثر من كيلو. ما عرفتش هنا الثمن شي كيلو ولا ما كاملش. المهم وعندنا شنو اخر، شوية الخميره بلديه، شوية الخميره حبوب، وغنخلطوه بالماء بطبيعة الحال، غنخلطوه بالماء. عندنا هنايا شوية الكبده الدجاج، ها هي الكبده والصدر ديال الدجاج، الكبده والصدر قطعته رقيق، ها هو كان عندي في الفريغو، جبدته قطعته صغير صغير على هاد الطريقة باش اجي هنايا. صولا هانتوما البصله ولات مذهبه، دابا عاد غنسيب لها داك الدجاج. دابا البصله خليوها حتى طيح مزيان، طيح، عاد نسيبو عليها الدجاج باش كطيب ما تبقاش خضرا. دابا هادي البصله البيضاء كتجي زوينة. البصله البيضاء عندي فيها شوية الخرقوم، شوية السكينجبر، واحد القبيصه التحميره، هادشي اللي فيها، ما فيها حتى حاجه، لا ربيع لا تومة لا والو، وشوية الزيت. وهاد الدجاج دابا عصرتو من الماء، كان فيه الماء، نحيت له الماء ناشف. دابا هادي عندي هاد الكبيده وهاد السداد غنلوحهم هنا. هانتوما الا كتديروا خا السدير ولا على الكبيده ولا. دابا انا داك الكبيده الدجاج كنخليها ما كنطيبهاش، دايما كنخليها في الفريغو حتى كنبغي ندير بها شي حاجة. هادشي هنا وغنمشي نعجن وصافي، نمشي نعجن الخبيزه ديالنا منين نقرصهم له نوريه. اللهم بارك لي فيه وطعمني خير منه. هانتوما دابا عندي انا الطحين ما كيشربش، ها هما نتوما ما تخليهمش خفافين بزاف، الا كانوا خفافين بزاف هو تقريبا عندنا شي كيلو ديال الطحين. نتوما شحال ما بغيتو ديروا داكشي، راه هادشي راه بلا عبار بلا والو، ماشي شي حاجة ضروري باش نعبروها باش تخاف اللي تجيك ناقصه ولا تجيك. المهم ما نساوناش من ال commentaire ومن التعاليق والعواشر مبروكه، والله يدخل عليكم بالصحة والراحة وطول العمر. ايوا معايا ليلى دابا جات عندي في هاد العطلة المشاهدين، ها هي جات قالت لي باقا ما شدت العطلة. المهم جات قالت لي بغيت نجي نبارك معاك شوية واحد السيمانة. ايوا نهيله باقا يلاه كدوز امتحان، هذوك ما يجيو حتى العيد نهيله وايمان. ها هي ماما ما عرفتش كتكوكو كي كدير لهاد الباكيت ديالها، عمرني حضرت ليها، دارتها كبيرة شتا ما عرفت. حنا بديت انا ب les commentaires ديالي. ايوا باش يجيو كبارين ما تجي وحده لوحده عمري. انا درتهم بالعباره، انا قلت زعما غنديرو الجزر، الساعة ما عرفتش. كل واحد وطريقته يا خوتي، قال لكم فروقه بالدويرين. ايوا المشاهدين ديالنا العزاز كتقرصهم هي بالزيت ماشي بالطحين. لا بالزيت فاش كيجيو محمرين، فاش كيجيو حمرين. انا بعدا كنقرصهم بالطحين، راه قلت لكم كل واحد حيت بالزيت كيجيو محمرين. ها انتم دابا هادو ما بغات ما ديروا عشاء، ما غديروا عشاء، الباكيطات راه كافيين. هادو انا كنديرو كنطيبهم ونخرج، ملي كنجي كنعمرهم نعمراتي ونشربهم معاتي صافي، ما كنديروش. هما كيشبعوا كانوا عامرين مزيان. هادو راه ملي عجناتهم خلاتهم يخمروا، خمراتهم. خمرتهم بالقصريه. نسيت كاع ما قلت لكم. ودابا غنقرصهم ونخليهم تاني يخمروا. تاني؟ يبقاو خامروا. دابا غنخليهم يخمروا مزيان، يخمروا. ماشي غتصايبيهم واش؟ لا. كل واحد وطريقته. خصهم يخمروا مزيان، الا ما خمروش مزيان ما غيجيوش زوينين. قالت لكم ماما راه نسات ما دارتش فيهم الخل كيهششهم. دابا شوفوا انا وماما، هي ولداتني وساكنين شحال كبرت معانا، حساب لي كتقرصهم زعما هي غتخليهم هكا، بغات تخليهم يخمروا. هي عندها التقراص، هي هاد الطريقة زعما راه صافي لو ولباتهم وصايباتهم باكيطات وخصهم يخمروا. انا قلت لكم ما كديرش بحالي، وهي راه ماشي ما كديرش بحالي، راه انا وياها ما تفاهمناش. ما كنتفاهموا انا وياك. ويلي استغفر الله. انا وياك حنا ما كنتفاهموش. استغفر الله. ناري شتو انت كيحسبهم بصح يقولوا هادي مسخوط تما. ويلي. حاشا لله. راه كنضحكوا، راه غير الهضرة بعض المرات. دابا هي الهضرة انا وياها زعما الهضرة ديالنا كل واحد كيفاش كيهضر. خير هي ماما. كل واحد وطريقته. دابا هما واحد تلاو يعبر وريهم براحته. كيف درتي داك الكومبو. هاكم كتشدو هكا كديرو كاع بحال ما قالت لي ماشي بحالي انا تاني. وانا دابا نديرها ما شفتكش كي كدير لها. انا كندقها وديك الساعة كنلويها كنبربها. حتى كندقها. دابا هكا كتخليهم يرتاحوا وانتم كتبداو بالاولى بالاولى والثانية بالثانية. ملي كتساليو هاد التلولي كترجعوا تدقوه، كتدقوهم وتغطيوهم. بغيتو دهنوهم. دابا هادو غتدقي؟ ندقهم شوية. هادو قالت لكم غتدقهم، وباش غندهنوهم ولا من بعد حتى كيبغيو يطيبوا؟ دهنوهم بالبيض. لا ما بغيتش بلاش، دابا نقلب الجنجله ندير شوية الجنجله ما سطوش. ها كي كدير الدقيه. انا عندي دقاني. لا، كندقهم شوية. كدقهم. صافي. شوف. قالت لكم راه بغات. غير انا كندقهم باش يجيونا خاويين، باش ما يجيش فيهم اللباب. عرفتوا علاش كندقوهم؟ باش ما تجيكمش هي اللبابه. كندقهم شوية باش يجيو خاويين من الباب. انا ما بغيتهمش يجي فيهم داك اللبابه، يجيو غلاضين باللبابه ديالهم، يجيوني خاويين. بغيتهم يجيوني خاويين. الباكيت ديالنا من بعد ما دخلته الفران، من بعد ما خمر ودخلته الفران، ها هو كيكون على هذا الشكل. ماما ما دارتلوش البيض، كانت باغا دير جنجلان ما لقاتوش. يمكن لكم تزينوه باي حاجة من الفوق، دهنوه بالخل ولا بالحليب ولا بالبيض وديروه له شنو بغيتو. دابا غادا نعمرو الحشوه، الحشوه راه déjà واجدة معنا كيف كتشوفوا، هي طابت. انا غادا نرجع نسخنها باش ما تجيش باردة، وغندير شوية الخس والزيتون باش ما يجيش الفيديو طويل، ونوريكم كيفاش كيجيو من الداخل. هانتوما كيفاش كيجي من الداخل، شوفوا معايا شحال كيجي خاوي ومفشوش. الصراحة روعه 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 بزاف.